شوفوا كيفاش تعرفوا كيفاش تستعملوا les masques en tissu هادوما. راني عايشه بهم، فرحت كي صبت la marque Kaliderm عندهم. كاين هادية مخدومة ب l'extrait de concombre، toujours تشوفوا هنايا باش مخدومة هنا، وتشوفوا هنايا type de peau تاعكم، ولا تشوفوا لواش تستعملوها. كاين les peaux pour peau sèche، peau grasse، peau mixte، كل وحده ونوع البشرة ديالها. هذا تاع الخيار سيد وشحال ما خطره روعه. كاين هدايا تاني تاع vitamine C magnifique، هذا مخدوم ب l'extrait d'orange. عندنا هذا اللي حنستعملو اليوم l'extrait de noix de coco، خليها على جنب. عندنا هذا تاني extrait de fleurs، هذا magnifique. هذا شوفوا كاين هنا مكتوب pour les peaux ternes et fatiguées. قراو toujours هنا، ديروها pendant 15 à 20 minutes، تلقاو فيها résultat عجيبة غريبه. انا parmi les préférés l'avocat، هدايا تاع vitamine C. عندكم ثاني هذا اللي راح نديرو اليوم، وكاين تاع ال miel. ال miel رائع، يوالم tout type de peau.